أسود أفريقيا المفترسة واحدة من أقوى الدوار التي تعيش في ربوع البرار الأفريقية. تتجول الأسود في مملكتها، وقد تواجه تلك الضواري البرية أضخم حيوانات أفريقيا العاشبة. الأسود البرية تمتلك من الشجاعة ما يمكنها من المواجهة. قد تثور الأفيال أحيانا وتهاجم الأسود البرية، لكن ذكور الأسود الغاضبة لن تهاب أحجامها الضخمة. تواجه الأفيال بكل شراسة، وتنتظر الأسود اللحظة المناسبة وتنقض على الأفيال العملاقة في معارك ملحمية ترعب قاطني البرار الأفريقية. فالمواجهة بين اثنين من أكبر الدوار البرية وأشرسها على الإطلاق. قد تنشب أحيانا مواجهات طاحنة بين الأسود المفترسة والأفيال العملاقة في مواجهات من أجل بسط النفوذ والسيطرة، فكلاهما يتقاسم مناطق العيش مع الآخر، ومن هنا تنشأ المواجهة. الأفيال الأفريقية بأنيابها الحادة وضخامتها المرعبة، والأسود الأفريقية بشراستها وقوتها البدنية الفائقة. بعد فشل الأسود في مواجهة الأفيال العملاقة، تتربص بصغار الأفيال علها تحظى بفريسة اليوم، لكن دفاع الفيل الأم المستميت قد يجعل الأسود تتراجع وتفضل الانسحاب. إنه حقا عالم الحيوان، فسبحان الخالق العظيم.